ولكن لابد أنني نوضح مجموعة من النعوت التي وصف بها العمل، متمنيا بصدق أنها تكون تعبيرات غير صادرة عن قناعات، وتكون ردود فعل ظرفية داخل لحظة معينة من اللحظات. أن نصف المسار نتاعنا نتاع إعداد القوانين المالية باللعب والكذب وبالتشريع على المقاس. أعتقد بأن بلادنا اللي هي المملكة المغربية قطعت مع هذه الأمور منذ عقود. أول مشروع اليوم إلا كان فيه شي تشريع على المقاس، وهنا نفتح القوس، السيد رئيس تكلمتي على الدواء، أنا نقول لك بكل وضوح احنا الهدف نتاعنا هو أن الصناعة الدوائية المحلية نحميوها باش تنتج الدواء للمغاربة. التعامل الموضوعي مع هذا المعطى، خصنا الثمن تاع الدواء يهبط. إلا كان منتوج داخلي نحميوه، إلا كانت الصناعة داخلية، إلا ما كانش والله غالب ريتما تكون، وهذا ما نتمناه. خصنا نهبطوا الرسوم الجمركية الضريبة على القيمة المضافة عند الاستيراد. أضم صوتي لصوتكم جميعا، ونحن على بعد أيام طبيعة الحال من الاحتفال بالذكرى 50 المسيرة الخضراء، لننوه أقول بالمسيرة الدبلوماسية التي يقودها جلالة الملك محمد السادس نصره الله، تجسيدا لمبدأ دعا إليه جلالته على مدى سنوات، وهو مد اليد إلى الأشقاء الجزائريين، لأن كل ما راهن عليه خصوم وحدتنا الترابية أعتقد الاستنزاف الاقتصادي والتنموي. أن أشكر السيدات والسادة النواب على ثنائهم على أعضاء الفريق الوطني لأقل من 20 سنة. بطبيعة الحال ماشي من السهل أن اليوم يكون عندنا فريق يفوز بكأس العالم. أذكر بأن هذه كأس العالم تتلعبها 211 بلاد في الأدوار الإقصائية، وكنمشيو بطبيعة الحال 24 منتخب باش نلعبوا الأدوار النهائية، والفريق الوطني تمكن من الفوز بهذه الكأس، مبرزا على أن النموذج الرياضي الكروي المغربي يمكنه وصار بإمكانه مقارعة النماذج الأوروبية المتفوقة في هذا المجال، سواء فرنسا وإسبانيا، الأرجنتين والبرازيل، ولا أمريكا الشمالية ولا كوريا ممثلة لآسيا. هذا المسار يمكن تلخيصه ونربطه بتنظيم كأس العالم. باش عزيز عليك انت هذا داخل القاعة. المنتخب الوطني داخل القاعة تلعب ربع النهائي لثاني مرة. أعتقد بأن إن شاء الله غادي يكون ثاني منتخب وطني غادي يحقق كأس العالم في البطولة المقبلة بحول الله. وبالمناسبة فأنت عندك الحق لأن هي 106 على شيء المونديال. دونك هاد باش نفتحوا المسألة نتاع كأس العالم. أولا كأس العالم إلا كنا كنفكروا فيها كملاعب وكمباريات تدوم 90 دقيقة، ماشي هي هذه كأس العالم، نكونوا واضحين. كأس العالم بلادنا قلبنا على كأس العالم أكثر من 30 سنة، على إين حاولنا 6 مرات. وأتذكر كجميع المغاربة الآلام والحزن العميق الذي شعرنا به
لما تقرر في زوريخ منح كأس العالم لجنوب أفريقيا ضدا على مشروعية الملف في المغرب. مشينا في هذا المسار، وهذا البحث على تنظيم كأس العالم فهو يجسد لمنظور استراتيجي لبلادنا هو الانفتاح على العالم. وإلا خصنا نحسبوا العدد نتاع التظاهرات الفكرية والثقافية والعلمية والعالمية التي تنظمها بلادنا كل سنة، وهذا التموقع العالمي ما يمكنش نديروا له تقييم واش ترى واش الماتش واش أولوية. وكأس العالم هي في حد ذاتها واحد الورقة عمل، واحد الخريطة نتاع العمل اللي يتشابك فيها كل المظاهر نتاع التنمية المرتبطة بالبلاد. وهذا الشيء باش نفهموه مزيان راه كاين في البيت، كاين في هذاك الكتاب اللي قدم المغرب الى جوار البرتغال واسبانيا، الفيفا وافقت عليه بالاجماع. هذاك الملف هو اللي فيه الالتزامات، واولى الالتزامات هي القطاع الصحي. باش نتكلموا بالوضوح التام، القطاع الصحي إن لم يكن يستجيب للمعايير الضرورية لا في المستعجلات ولا في العلاجات ولا المتفرجين ولا اللاعبين ولا الفرق، ما يمكنش ننظموا كأس العالم. وملي مشينا نديروا المقاربات، نعم تشيد الملعب نتاع مولاي عبد الله في 15 ولا 16 ولا 18 شهر، نقولوا في أقل من سنتين. ولكن راه النهار اللي بغينا نبنيو المستشفى الجامعي في أقل من سنتين بنيناه غير على بعد كيلومتر. أنا الملعب نتاع مولاي عبد الله اللي كنشوف فيه مهم هو أنه بناتو الأطر المغربية، بناتو المقاولات المغربية، والعدد نتاعها 100 أكثر من 100 مقاولة ساهمت مغربية ساهمت في تشييد المركب نتاع مولاي عبد الله. وملي بغينا نتكلموا على الكلفة نتاع الملاعب، الكلفة نتاع الملاعب أولا ما كايناش في الميزانية العامة. إلا خديتيو الميزانية ديال العامة المفصلة غادي تلقاو بأن الكلفة نتاع المونديال هي 3 المليار، فيها 1.6 مليار الله ينساف المكتب الوطني نتاع السكك الحديدية، وغادي نشرح علاش. وفيها واحد أقل من مليار تنخلصوه لأن اون لوفي خدينا الفلوس من عند لي انستيتيسيونيل باش غادي نمولوا هذا البناء ديال الملاعب تاع 2030 اللي تقريبا 23 مليار، وغادي نبقاو نخلصوهم على 20 عام. واعتقد جازما بان المداخيل ديال هذه الملاعب تفوق هذه الكلفه نتاع الكراء نتاعهم سنويا. دوك الا بغينا نتكلموا على الملاعب هذه هي الحقيقه. الان المشاريع المرتبطه بالمونديال، وهذا هو اللي مهم عند بلادنا. حنا المشاريع اللي خصنا نديرو اللي بغينا نديروها في بلادنا بالمونديال ولا بلا مونديال خصنا نديروها. تكلمتم جميعا على الاقل الفرق الاغلبيه على الاهميه ديال المداخل السياحه والتطور نتاعها في بلادنا. واش كاين شي سياحه بلا توسعه نتاع الطاقه الاستيعابيه ديال المطارات؟ واش المطار د مراكش ملي وصل لا ساتوراسيون الناس بقاو يجيو ليه في ديسمبر وكيتسناو نهار كتظن بان غادي تقدر توصل للسياحه؟ واش الدار البيضاء وانتم من الناس اللي تعطينا لا كرواسونس وتعطينا الشغل لبلادنا الكامله لبلادنا. وهذا بالمناسبه ملي تنتكلموا على واحد لا كومبيتيسيون كاس افريقيا راه كنتوا عارفين شكون اللي كان المنافس تاعنا في التنظيم. ومنذ ذلك الحين وهو تيحاول جاهدا انه يبين اننا ما قادرينش، وبدات بالمؤامره الحقيقيه نتاع الكلاب الضاله وما نعرفت وعدم جاهزيه الملاعب، وكل نهار كيجبدوا شي تصاور. حتى ملي شفنا الملعب نتاع مولاي عبد الله قال لك اودي سيدي فوتوشوب. دابا نعرفوا ونتكلموا بالوضوح تام وتطور النقاش.
حتى وصلنا وديت غادي نقاطعوا واحد اللاعبين، وهذوك اللاعبين راه ولادنا. حنا الفريق الوطني اللي تكلمتي عليه راه واحد من ايت بوكماز وواحد من الخميسات. علاش نقاطعوا هاد الدراري؟ اش دار لنا حكيمي باش نقاطعوا؟ داك حكيمي ولد القصر الكبير كلا كاع البصاره مع سيسيمو. كيفاش؟ علاش نقاطعوا هاد الناس؟ كيفاش نقاطعوا؟ ولكن راه من تتكون الامور غير موضوعيه ولا تنبني على اسس راه تتنكسر في الحين. انا نقول لك اليوم كاس افريقيا تعطات 500,000 فنايدي، فيها اكثر من الثلث جايين من برا، وخصنا نستغلوا كاس افريقيا باش يكون عندنا جوج المواسم السياحيه الموسم المقبل ان شاء الله. يكون عندنا واحد في ديسمبر وجونفي، ونستقبلوا المئات الالاف والمليون اللي غيجينا من برا، ونستافدوا اقتصاديا، وتستافد مراكش، وتستافد الصناعه التقليديه. هذا هو استثمار الفرص. ومن بعد يجي يكون عندنا الموسم الصيفي. هذا هو الواقع اليوم. الواقع اليوم هو التذاكر تاع الفريق الوطني سولد اوت من بعد ساعه العرض نتاع البيع. اش من مقاطعه، اش من نقاش، عن ماذا نتحدث؟ هذوك راه ولاد الشعب المغرب. بالعكس خصنا جميع كل واحد من موقعه نرسلوا الرسائل الإيجابية لهؤلاء الشباب اللي يخصهم يقلبوا على واحد الكاس ما شفناهاش من 1976 اللي سميتها كاس افريقيا للامم. ولكن الاستهلاك تاع الدعم تاع غاز البطان موجه للاستهلاك الاسر. اليوم علينا ان نقر بكل موضوعيه على ان الاستهداف الذي من اجله خلقت المقاصه ما بقاش صالح. ما نتكلم شيء، هذا كنتكلموا غير على النفقات نتاعها نتاع 15 مليار. نذكر بانه هذا ال 15 مليار تقدر تطلع لنا ب 50% داك الدعم اللي تنعطيو للناس مباشره، وبهذاك الدعم المباشر نتاع هذا ال 50% راه يشري البطان تاعو كيف قال السيد النائب، هذيك الوحده اللي تيستهلك فابور، ومن بعد بغى ياكل السكر ولا يشربها تيمسو شغالاتو. ولكن موضوع حقيقي اعتقد بانه سيشكل الخارطه الطريق المستقبليه للمستقبل السياسي الحالي والقريب. وهذوك الاختلالات اللي جات موجوده لا في الاستهداف ولا في الاستعمال